شاء الله خير شباب. عم تقول لهم شباب، عم تعمل لهم هيك ايش؟ شوفير باص انت ولا رايحة معنا انت؟ سنود؟ ده سند جنبك. والله قاعدين جنبه. يلا عود سنود، اذا ما بده يقعد نزليه على البيت. لا بتقعد جنب نور. ها يلا بوس ايدها، نحط تحت الامر الواقع. لا والله حرام، لا بيحبها ذاك. نشوف. يا وجعك الاب، يا وجعك الاب. هي نزلة السوق يا وجع. حاسس فيكم مثل ما حاسين في، ما حاسين فيني مثل ما انا بحس فيكم ولا لا؟ شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ عيني يا عيني، بلشت اجواء العيد. يا سلام يا سلام يا سلام. شو شو سنود؟ حلوة؟ وينها؟ ما شفتها، ورجيني اياها. ما شفتها. مين هي حلوة عم بيقول؟ قصده على الأضوية. على الأضوية. okay بابا حبيبي بابا. يلا تعال تعال عندي، تعال هات ايدك. كأنه هو ايهم نفس ال لابسين نفس الشيء. يلا تعال بابا. اوه راحت امي. ها سوق يا حبيبتي، هذا سوق. نسيت انها بتصلي على الكرسي بالبيت. لك وين صارت؟ شايفينها؟ نسيت بالبيت بتصلي على الكرسي. هون طيارة. يا سلام على زينة رمضان. يا عيني يا عيني، شيء ما بيشبهه شيء، شيء مرتب. ان شاء الله هيك هلا. يا ريت، انا بتمنى، لانه بالعادة كل ولد بده 5 ايام تبرم له لتلاقي له ثياب. خلينا نبلش من هونيك. اخيرا لقينا ولد لنور. الفكرة انه ما كنا عم نلاقي لها. شايفين هذا سفنج، شايفين حتى ايديه، شايفين مو انه كله عظم. هذا بيطلع صوت كمان. امي شو هاي فكت؟ لا لا انا عم بمزح، لا رجعنا محلك. هدول بيطلعوا صوت، كلهم كلهم بيطلعوا صوت. ها هلا بتنبسط. هلا بيسألون، هلا بيسألون. خلص هاي هي. هذا نفسه ملقح هونيك الولد. بيشبه كثير لعنا. ايه ايه خلص كبير كمان، حجمه منيح. خلص هاتي اللي ورا امي. هذا شالح طاقيته، ما بدنا اياه. هاتي هذا. ايوه هدول اللي جوا بيكونوا جداد. لا في لها صوت. ايش هالاصبع اللي عم تعملي هيك؟ يلا اعطيني لهون، اعطيني. خلص خذي هي لنور. ها هاتي ماسكه ونازلة. شو اسمه باللعبة. هي كمان صغيرة. اخذ لها، اخذ لك اثنين. عندي ثلاثة في البيت. هاي لا، هاي ما انا ثلاثة هلا هذا. خلص. ها امنا والله هيك على الصدفة طلع فيه، ما بعرف انه في عنده العاب. نفس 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 الاصوات امي. هذا مثله؟ لك نفس الاصوات. ذاك لابس زهر، بنت هذيك. هذا هاي بدها هي الصبي. ايه خلص. اخيرا واخيرا لقيت، واخيرا. هاي العمامة نور. okay ما حدا يخرب لها يا خر. لا مو لك، لا مو لك، هاي العمامة. لك هلا انتهينا باللعبة. شوفي الولد. اوه قسما بالله مميز، مميز جدا رائع. خدي لهم بدل ثاني. ايه ايه okay جدا حلو كثير، جدا مميز. ورجيني يا عيني عليك يا عيني. طيب حلو كثير. لك حتى البوط ظابط معه. خلص ما في داعي نجيب علي. في داعي؟ ايه هلا جبنا شيء حلو. رح يروح يخبره هلا، رح يقول لي هيك. بس شو بيعمل؟ لف من وراي. ماما خليه يجيب، بيعرفوا نقطة ضعفي. شوي ولا زعرة. صرنا اخذين كذا شيء. هلا هدول الثياب ما في داعي قيسهم احمر. قياس، قياسه نفس القياس مو؟ لا هلا احمر رح له شوي اكبر. خلص لا والله نفس القياس تبع. نفس القياس، لانه اطلع عليه هون مرحرح برمشه بابا، هون مرحرح. طلع الكتف وين؟ اللي هو بالنهاية قميص لازم يكون مرحرح. ايه okay بس بيلبسوا نفس القياس. طيب كثير حلو. الشورت هذا اكبر شوي. عادي. لاحمد. إيه عادي عادي. okay هلا هون هدول الشورتات بدك تاخذهم؟ ايه خدي لهم بدلات ثانية ما في مشكلة. امي روحي البوس وتعال. يلا حبيبي. شو بدي البس؟ البس ثيابه. البس ثيابك وتعال. هنا نفس القياس صح؟ فكرت بيطلع فيهم. خلص عيط، كل عام وانتم بخير. هلا هدول قياساتهم كمان. تمام ما في داعي يقيسوا. هدول بدي البس لهم شيء ثاني. رح ناخذ بلوز بلا القميص. هلا خدي بلوزات تغيير شكل. بما انه اخذنا قمصان. هاي هو بعدين خلصنا. لا لسه في البواط. هاي ما بدنا. يلا يلا لنشوف، لنشوف. شوفي ميرو، وين ميرو الحلوة؟ شوفي تاتا شو جابت لك. تيتا. عم تقول لي جيب لها هيك لميرو. حبيتي؟ ايه هدوليك الك انت، ما حدا رح يقرب لك عليهم، لا تخاف. وين لقيتي الصبي؟ مين هي قالت لك طلع؟ كانت في معه وحده هو عم بدل؟ لا هنيك تبديل لك موجود بلد مسؤول. عن جد؟ ضيعنا ايهم. يلا بنرجع لكم. هذا كثير حلو، هذا مقاس ميرو، بس قصته هيك، هاي العريضة من تحت بعدها ماشية دارجة، ما بعرف. حلو كثير. يسلمني حلوات. انا هذا تاتا دقت لك اياه. okay يلا رح نحطهم هون وبنقول لها لماما هلا عنهم، بجوز هيك يعني عندها شي تعليق. امي بدي اروح اجيب ايهم ما بعرف. هذا حياتي امي، امي اختارت لي لميرو. okay okay okay، الله لا يحرمنا منك. بتصير هي السنتين 3 سنين بس البنطلون صغير. خدي الاكبر. هذا 4 سنين. okay ما هو طويل؟ طويل. خدي لها الاصغر 3 سنين. هذا 2، لا هذا كثير صغير. 3 عم اقول انا. هذا 2 3. ايه ورجيني، ورجيني بابا لشوف. حيجي ضبع على جسمها انه في طلع قوي. إيه شو نعمل؟ ما بزبط يعني؟ خلاص ارجع القطعة اللي جابتها امي. اه بتزبطيها؟ فطلع حركات النسوان حفظانة. ايوه هاي لو اخذت للاربعة بس. خدي للاربعة، بده تقصير من اصله بلا ما يطلع ملزق فيها تلزق. لقيتيه؟ يا عيني عليك يا عيني. ايه هذا، هذا هو. خلص يلا. هذا 4 5. تعي ميرو لشوف، اعطيني هاي. خلص هي لكم. okay الولد فضح الدنيا. ابو قال راح اجيب لك حكايتك يا ابو الريتش. تعي شوف. الو هذا معه بنطلون، دقيقة افرجيكم اياه. الو كثير حلو. هلا ريتشا ما بيحب هاي الكمال اللي بتيجي هيك مدري شلون. لا هلا هون ما انا over. ايه هذا بيجي مع بنطلون. ليكو ورا هون هون. هون okay. ايه بيجوا هيك. قلت شو مش اطلع ملاك يا عمري. شو هي؟ هدول جماعة حركات الفيسبوك هاي، اسامي التسعينات. ملاك وصعب الامتلاك. حجابي سر سعادتي. لا كبير، هذا كثير كبير. هلا في ال medium قدامي بس حسيته كبير. هذا هذا ريتشو، ريتشو هذا ال medium بس. يا مرحبا يا حبيبي، انت ايش بتخسر اذا اسد؟ هذا هو دائما الخصر. هذا بيجي ما في كرش لهيك. اي هذا بيجي، شايفه؟ هذا بيجي شو شو؟ ايش قال؟ ما في كرش. ايه غيره. ايش قلت تاخذ قياسي؟ لا فيني اخذ القياس هيك. عم اقول لك بهي الطريقة. هلا هذا مو جنس بيجي، هذا بيجي بس هو عريض. هيك رح يكون over. لا هذا هو، بس هو هيك style ه عريض. okay okay. شفت شلون انه ريتشو صاير يحب ال style العريض من لما بلش. هذا حلو حلو عن جد، بجنن. okay حطهم حياتي، حطهم والله حلوين. بس الفاتورة لا نضيع. بس تحته المصيبة اني تحته شو بالله بس. قرب بس شوي. ها؟ مرة وراك بدك بدها تعدي. عادي عادي. تحته شو بالله بس والله. شو تحته بالله بس؟ shoes ابيض. تحته؟ تحته تحته تحته. ايه. تحته تحته. ايه لا يقوم يشف من تحت دقيقة ولا؟ بده يشف شوي. لا حدا يشوفها. هو بشف شوي طبعا. okay عادي. شو يعني؟ شو يعني؟ حبيت. ما ذكرتها بسنوت كانت نسيت. شوف هاي شو حلوة. حبيبي حلوة؟ هدول على ثياب هاي حتطلع كثير حلوة عن جد. هاي هي. ريتشا هي صغيرة، قياسها صغير. okay هون هون شوفي. لا لا هي هون. صغيرة. إذا بدك شوفي هاي، هاي قديش؟ لا هاي لا هاي كبيرة. يا عمري بس لك شو؟ الصبي 22 22 23، هي 24، هي قلبها صغير. هي بدي 25. 25؟ والله ما عم يدخل اجري سلامي. طب 25 هي قديش هاي؟ بس اعرف انا هاي. طب هاي شفتي لي اياها قديش هاي؟ كيف بدي اعرف هاي وين محطوطة؟ هاي صارت 26. ايسيها ها؟ حبيبتي جراب جراب كانه عايشين ب بالسويد ولا بالنرويج، 40 تحت الصفر. لا لا يا حبيبي بس لبستيه. لك صغيرة ايدك بس هو طلع. ايدك. لك في هاي هي. بس لك هو عم يشد اجره. إيه خلص هاي هي. ما حسيت مرتاح. شو زبطت انت؟ ايه ورجيني لشوف، تعال. خليني بس افحص اجر احمد. ها لبستها ولا شفتيها؟ okay يعني خلص احمد وايهم مثل بعضهم لبسناهم لانه اعمارهم قريبه من بعضها ومقاسهم تقريبا واحد، فحلو انهم هيك يلبسوا نفس الشيء. same same هذا يجي شكل. شو السنود؟ ورجيني لشوف، تعال عندي ورجيني القبضاي، ورجيني. مرحبا مرحبا. يا بطل. حياتي خليها هيك بلبسها سنتين ثلاثة. لانه ما حب ذكرك بالسعر وين هونيك هو مع discount وهيك، شلون بلا discount؟ يا ريتشو اجره جاي مدعبله مثل اجر ابوه. انا شوي بيجي حاملين لهم هيك من على الوجه لهم بومبي. اجره متنفخه مو مرتاح. كيف ما بدك الاكبر؟ مو الاكبر، القالب جاي هيك تبع اجره طويلة. يا حبيبتي بيرخي هاد بقى جراب هيك، جراب الملبستيه ببوس ايدك طالع ما اسمكه. والله لا ما نسمك. شوف يعني بيطلع شلون اجره منفوخه الصبي هون. وين منفوخه؟ هو هاي عظمة اجره هون كبيرة بالنص. اجره مطبلة جنت. ورجيني ولا ولا شال اجر هاي. طلع هو جاي اجر مطاول، عرفت يعني ال style هيك مقصط بيته. بالعكس حلو كثير عادي مريح. خدي له يا ايه، خدي له يا خلص. لا ما رح توجعه، رخي له انت هاي. شو اذا اجرته وجعته هاي هون ليك شو؟ ما بيرخي بيرخي. شو؟ ايه؟ شو عمل شو عمل؟ يي وينه؟ One, two. يي وينه؟ جند انهبل سند انهبل. One, two. With him. لا شوي شوي يا بابا، انت بنت لك بنت. Thank you thank you my friend. جننوا جننوا يا ربي، قال جننوه، انا جنني. وين راح بالقلم؟ قلت بلع القلم شو عمل؟ عن جد؟ لا بلاها، لا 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 امي، ليش هيك عملتوا فيني؟ ليش غدرتوني؟ ليش طعنتوني انت وهي؟ بتعرفوا وين ننوش؟ في القسم التي تحلم به كل امرأة وكل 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 بنت. يعني تركتني. كمشتي كمشت. الله كان ايش في؟ ايش في؟ ايش هدول؟ قلم حواجب و الحمد لله. هدول انا بعرف هدول ايش وضعهم انا. في المورا؟ في المورا ضربة واحدة؟ لا فلور فلور مار، فلور مار. وتعبت. مش تعال شوفي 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 تاي هيك. هي ولد بس يتعلم المشي جديد، شايفين هون مثل كوشو هي ما بيزحط، مشان اذا هي ما يزحط يوقع على الارض او هيك، شايفين؟ بس بده يتعلم. طلعوا اجريه، هي فكت يو رجعية. معقولة للمشي؟ ايه للمشي، مشان ما يزحط. ليكي بتلبس باجره، عرفتي؟ بتلبس باجره والله. صوت الخشخشة سامعة. مستحيل بعيد مشي. يا حبيبي تبع مشي مو ايدين. ها؟ قفازات للتسنين. قفازات لشو؟ للتسنين. من شان يحك اسنانه. Okay okay card yeah okay. قفازات السنين، ايوه يعني بيلبسها بايده بس يطلع اسنانه بيحك اسنانه. فكرتها بالاجر ليكو. جبنا ام ولا الام ام ولا العيد. ريتشو شو بدك بهالشغلة؟ بدي اقعد خلص ريتشو شو بس يمشي الولد بتكون اجره. خلص يا اخي خلص، انا ما لازم في امور انا ما لازم اتدخل فيها. ليش تحمست انا على اساس بكره بدي احبل يعني؟ 1 2 3 جو يلا. لا لا لا، سبقته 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 لابو كروش صغير، سبقته. تعالوا يلا، come come ميرو، تعالوا يلا. يسلم لي. وين البوسات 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 البوسات؟ يسلم لي انا. حلوين انتم مبسوطين؟ تعالوا شوف اشتريت ثياب العيد انت؟ اسعار ما في الا اختك، ما اشترينا لها، بس نحن بكره. okay tomorrow، tomorrow في shopping. okay okay. وينهم امي ومنوش؟ نعم ما توفقتوا ان شاء الله، قصدي ان شاء الله توفقتوا. لا على السريع انا بكره. انا من عيني، انا الي الله. مين انا نسوان؟ سند. فرخ البط عوام حبيبتي، ديري بالك. وصلنا هلا على البيت، وطبعا معنا ثياب العيد، ثياب العيد ما عدا ميرو. okay؟ هلا سند كمان ناقصه كم شغله بس انه عادي. بيجامه يمكن او هيك ما جبنا له، ها؟ عادي. هلا احمد ايهم كل واحد بدلين وبيجامه. ميرو حتى وسنود جبنا له بدلين بس ناقصه بيجامه. ايه. وبواط كمان صار عندهم. تعي انتي لعندي، تعي نوريه، تعي شوفي جبت لك. واخيرا فرجت. عن جد. حتى نوري. واخيرا فرجت. نور. نور تعي روحي. جيبيها جيبيها لهون، خذوها لهون هيك، حاولوا تاخذوا. تعرفي شو في معي انا؟ تعرفي ايش في معي انا؟ ها؟ ايش معي انا؟ ها؟ ايش جبت لك انا؟ وي. سنود. سنود، هذا اسمه سنود، هذا بدال سنود، هذا بدال سنود. بس انتوا اذا بتقربوا على بيت عمتكم يا ويلكم مني. ممنوع عندكم العاب، ما بيصير، حرام. طلع شو هذا بريء، شوف شوف. ايه لا، ما حدا، ما حدا يقرب عليه. هدول هي لإلك الولد، هذا جبت لك ولد لإلك انا. ما في، الله يرزقك. الله يسلمك. انا ببوس ايدك، انا ببوس ايدك. افتح لها اياها. افتحيها وشوفوا كمان فيها بتطلع صوت. هذا الولد، ها اسحبي لها اياه. هاي على طلبك، واحسن من اللي جبتيه معك من النرويج وفضحتينا فيه انت وامك. ايوه مقص حياتي مو بهاي. ما عم لاقي ولا مقص، بتعرف؟ ها؟ ليش؟ المقصات اختفوا. ايوه يلا مقصات المطبخ. okay يلا طلعي. ها هذا ولد وفي معه بزمل. هي اعطيها اياها، هي بتعرف، اعطيها اياها. خدي هاي ولد. شغلها يا سوا. تعرف تعرف، شوفي شوفي. شو؟ لقي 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 انه بيعمل لها هيك بايده، عرفتوا؟ ايوه حطي له، حطي له هي على راسه. يلا ها. حطي له هي. حطي له دقونه كمان، حطي له. ايوه حطي له دقونه كمان. سنود. بوسيني سنود، سمته سنود هذا لا بوسه سنود. للعبة سمتها سنود. بوسه لعمته، بوسه لعمته. لا مو للبلد. لا بتقول له يبوس اللعبة. حدون حدون عمته، حدون عمته. يلا هذا ولد، خديه نيميه جنبك وادخلي نامي، يلا على النوم، صارت الساعة 12 جعجونة. هذا شوفي حطوا له دقونه هون، شوفي. ايوه دقونه، وهذا حطوا له هيك شيء. ايه فرحت اول ما شافته بدها تبوسه، عملت هيك. يلا هذا لإلك، خدي خدي وروحي على النوم يلا. ضحك عم ضحك.